شكرا لمتابعتكم قناة برمجة الإكسل. نستعرض مع بعض اليوم شرح تفصيلي لبرنامج خاص بمختار الحي. هذا البرنامج يساعد مختار الحي على تسجيل بيانات خاصة بعقد الآجار، وعلى تسجيل بيانات خاصة بسنة الإقامة، وتسجيل بيانات خاصة بشهادة تعريف. نلاحظ يوجد 3 أقسام، لكل قسم يوجد مراحل بحث. عندما يتم إدخال عدة عقود أجار ونريد أن نقوم بالبحث عنها نضغط هذا الزر، وعدة سندات إقامة ونريد البحث عن الاسم أو المكان أو الرقم الوطني، أيضا شهادة تعريف. يوجد تشابه بين الثلاثة، لكن يوجد اختلاف بسيط بينهما. نستعرض مع بعض كيفية إدخال البيانات وكيفية البحث عنها. نلاحظ أن القسم الأول يحتوي على رقم، وهذا الرقم تسلسلي، ومضطر المختار أن يتم تسجيل هذه البيانات التي تحتوي على النجمة لكي يتم إظهار زر الأوكي. هذا الزر لا يظهر إلا إذا تم إدخال هذه البيانات، فنحن افتراضيا سوف نضع هذه البيانات بالرقم التسلسل الموجود لكي نميزها بينها وبين البيانات المسجلة سابقا. نلاحظ يوجد تصنيف للزوجة الأولى والزوجة الثانية والزوجة الثالثة والزوجة الرابعة والزوجة الخامسة والسادسة والسابعة، ويوجد تصنيف للأولاد وربطها مع اسم الأم، ويوجد بيانات خاصة بالمؤجر والرقم الوطني. طبعا يوجد عدة بيانات تتابع في البحث. الآن سوف نستعرض مع بعض كيف يمكن أن نأخذ صورة عن هوية المستأجر، الطرف الأول والطرف الخلفي، وصورة عن هوية المؤجر. ويوجد صورة هنا احتياطية إذا أراد المختار أن يأخذ شيء معين، أو صورة عن الوكالة، صورة عن هوية الوكيل. يوجد عدة أمور، كل هذه الأمور تخزن ضمن بيانات الأجار. الآن نحن سوف نضغط زر حفظ، وقبل أن نضغط يوجد صورة تجريبية عن هوية المستأجر. هي ليست صورة عن هوية، إنها صورة عادية، لكن عملية إدخالها بالبرنامج يكون عن طريق هذا الزر. لنلاحظ مع بعض. هنا ندخل في مجال الكمبيوتر ويطلب مننا أن نقوم بالبحث أين تواجد الصورة. مطلوب من المختار أن يأخذ الصورة عن طريق موبايل المختار ويضعها على سطح المكتب، ومن سطح المكتب يمكن إرفاقها في البرنامج. إن هذه هي الصورة افتراضيا. نلاحظ تم وضع الصورة. نلاحظ قبل قليل لم يكن يوجد نموذج للصورة، لأن الصورة التي كانت محفوظة ليست من امتداد جي بي جي. فإذا مطلوب من المختار أن يأخذ الصورة، وطبعا قسم كبير من الموبايلات تبرمج أن تأخذ الصورة كجي بي جي. إذا أردنا أن نعود ونلاحظ أننا عندما نختار الصورة يوجد اسم ال7. هذه الصورة نلاحظ أن امتدادها ليس جي بي جي، والصورة الذي رقمها 7 امتدادها جي بي جي. فإذا تم اختيار الصورة التي رقمها 7. لاحظ هنا، فإذا استطعنا أن نحفظ الصورة، وهذه الصورة تم أخذ رقم لها وحفظ نسخة عنها ضمن البرنامج. هذا البرنامج له مكان في قسم الدي، فإذا الصورة التي مكانها على سطح المكتب يمكن للمختار أن يحذفها. أما الصورة التي تم حفظها هنا تسمى بنفس رقم العقد، وتؤخذ حرف P وتعطى رقم تسلسل. نلاحظ أننا وصلنا إلى رقم 90 وهنا 91.
إذا أضفنا الصور التالية كلها في هذه الورقة تأخذ رقم 133 لأن هذا الرقم هو خاص بالعقد. إذا تم إنشاء عقد جديد تأخذ رقم جديد وتأخذ التسلسل التالي الذي هو 92. نلاحظ الآن أننا سوف نقوم بعملية الحفظ، وهذا الحفظ يتم في كشف بيانات الآجال. فإذا يمكن أن نعود ونطلب بيان آجال جديد، وهذا البيان الآجال يأخذ رقم 134. عملية الحفظ تتم. حسب إمكانية الكمبيوتر تأخذ فترة. وهذه الواجهة مشابهة للواجهة الثانية والثالثة. نلاحظ الآن انتهى من الحفظ. بحث عن الآجال، عندما نطلب بحث عن الآجال نلاحظ أن الذي سجلناه موجود هنا، رقم العقد 133 الاسم، ويمكن البحث عن طريق رقم العقد، ويمكن البحث عن طريق نص رقم العقار، ويمكن البحث عن طريق اسم الشارع. يوجد لدينا 9 إمكانيات بحث. عندما نسجل الرقم الوطني يعطينا كل البيانات الخاصة في هذا الرقم الوطني إذا كان تم عقد آجال. أما إذا أردنا الاستعراض نضغط ضغطتين هنا مزدوجة، ضغطة مزدوجة، يعرض لدينا نفس البيانات ويعرض لدينا الصورة أيضا، ولكن ليست قابلة للتعديل لأن هذه البيانات محفوظة. أما الصورة إذا تم نقرها مزدوجة تأخذ الحجم الأكبر لأنها بيانات خاصة بالهوية، يمكن أن تفيد المختار بأن يراها بشكل أوضح. فإذا نحن الآن انتهينا من عملية إدخال بيانات عقد الآجال وبحث الآجال، وهي شرح مفصل لها. أما إذا أردنا استعراض فقط سند الإقامة نلاحظ أن سند الإقامة مشابه للعقد لكن اختلفت الخلفية باللون الفضي، أيضا لها رقم تسلسل، ولكن لها ميزات أننا استغنينا عن بيانات قديمة ووضعنا بيانات خاصة بالملاحظات احتمال تفيد المستخدم على المستقبل. أيضا لها إمكانية الصور، وأيضا سوف نحقق شروط النجوم لكي تظهر إشارة الأوكي. سوف لا نجرب لكي لا نطيل الفيديو على المشاهدين. أما إذا أردنا أن نعرف البحث أيضا يوجد عمليات بحث لهذا، وهذا البحث يكون عن طريق رقم الآجال أو العقار أو اسم الشارع أو صاحب السند والرقم الوطني. طبعا يوجد بيانات كثيرة لكن هذه هي البيانات الأكثر استخداما لدى مختار الحي. بقي لدينا الزر الأخير وهو شهادة التعريف، وهو أيضا من البيانات المهمة. يوجد لدينا الشاهد الأول والرقم الوطني له، والشاهد الثاني والرقم الوطني له. أيضا يمكن أن نأخذ صور للهوية، ويوجد عملية بحث لشهادة التعريف عن طريق رقم العقار، اسم الشارع، عن طريق صاحب الشهادة، الشاهد الأول ورقمه الوطني، الشاهد الثاني صاحب الشهادة ورقمه الوطني. يوجد عدة أمور تفيد. أيضا إذا تم الضغط مزدوجة على بيانات قديمة يمكن أن نستعرض هذه البيانات. شكرا لمتابعتكم. أرجو أن تكون هذه الدقائق مفيدة لشرح هذا البرنامج، وهو يسهل عملية إدخال بيانات عقد الآجال وسند إقامة وشهادة تعريف. أرجو أن نقوم بنشر هذا البرنامج لكي يفيد مستخدمين
سندات الإقامة وعقد الأجال وشهادة التعريف. شكرا لك.